وبعد ما فشل حمودي فليد بجولته المكوكية بالفضاء ويا الدوق شمشوم، انصلخ بشلاق معدل من كوكب شمشوم. وطبعا لحد الآن ما حد يدري بياه بيه وقع. اجتي فكرة لابو سروة انه يجمع كم واحد ويلبسهم ملابس شيوخ ويطلع بيهم عالشاشات. ليش؟ حتى يوهم العالم انه هذول شيوخ الانبار. فكلف سعدون افندي بهالشغلة، وما طولها عليكم، تعالوا نشوف المهزلة اللي صارت. يا ابو سراء هنيالك بوري ترس جبنالك، يا ابو سراء هنيالك بوري ترس جبنالك، جيش انعلس بالانبار ضاعوا حرقة الثوار، جيش انعلس بالانبار ضاعوا حرقة الثوار، وعيني يابا ما بقى دبابة، لك عيني يابا ما بقى دبابة. كلش وقت تحلها يا سعدون وتفضها، يا سعدون وتفضها، لك كلش وقت تحلها يا سعدون وتفضها، يا سعدون وتفضها، الصحوة ما تصللها هاي شيوخ كذابة، صحوة ما تصللها هاي شيوخ كذابة، وعيني يابا ما بقى دبابة، لك عيني يا وين يابا. بعرضي خوش لمة اندز على نرجيلة وكل شي يقعد بمكانه. ولكم صدق لمة هتلية عمي، العالم برا، خل نطلع نفض السالفة. اهلا وسهلا بحبايبنا وشيوخنا الافاضل. سيدي ترى فاضل ما جاي. الله يطيح حظك والله. اشكرك سيدي. أكيد عرفتوا ليش جمعناكم ومن كل زيج رقعة. إيه سيدي، قالوا مسوين خوش قدم. قد القرط إي والله يا قدم. ولكم منو منكم يعرف ليش جمعناكم هالجمعة القشرة هاي؟ سيدي قالوا راح توزع علينا الحبشكلات اليوم. أهو تعال فهم هيجي كدش. كدش مال سلاح؟ هذا منو الحكى؟ بوسي؟ لا سيدي، ابن العلقمي. اخوي ابو فيشه فصلت؟ والله بصراء طولتوها وعرضتوها واني بطني قامت توصوص من الجوع. تلحق على الزقنبوت بس مال اكل. قابل اني مثلك عايش على الموز والفستق، هي قرد. شبعت زعاطيط، خلي نفتهم من هالحفلق المدري مين استنقيتوهم وجبتوهم وشيختوهم جماله. وتعال يا نوري ورق لهم. ايه هسه تمام. هوش هوش هوش، اسمعوا كلكم تسمعوني، راح اعطيكم اياها من الاخير. وقدر ابو سروة يقنع شيوخ الكلك هذولا بكم فلس حتى يطلعوهم على الشاشات قدام العالم على اساس انهم اللي يمثلون الانبار. بس الانبار واهلها وشيوخها وثوارها كلهم بريئين من هيجي ناس خونة باعوا اهلهم وقاعهم وقبل كل شي باعوا دينهم. Ha ha ha!